السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد سهل وبسيط لعمل مفرش للسرير أو بطانية للبيبي أو شال مستطيل أو بلوزة وكارديجان أو كوشنز أو أي حاجة احنا حابين نكونها من شكل مربع. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مربعنا النهاردة بيتكون من مجموعة ألوان، هنستخدم مع بعض النهاردة 5 ألوان. ممكن تشغله بلون، بلونين، ب3، ب4، ب5، مفيش أي مشكلة. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة مكونة من 4 سلسلة وبقفلها بمنزلقة، وبعد كده ببتدي أشتغل داخل الدائرة 12 عمود بلفة. بعد كل عمود وعمود باخد سلسلة مسافة. هسيب مسافة من الخيط وألف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأسحب منها طرف الخيط بشده بقى في العقدة بداية. هبتدي أكون 4 سلسلة. بسم الله كده، 1 2 3 4. بسيب آخر 3 سلاسل واروح لأول سلسلة اشتغلتها، بدخل في الحلقة الأمامية الفرونت لوب، هسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. خيط البداية بخليه خلف السلاسل عشان أخفيه معايا. هرتفع سلسلتين ومش هعتبرهم معايا من العدد خالص، هم مجرد سندة فقط لا غير، وابتدي اشتغل ال 12 عمود وبعد كل عمود سلسلة. بلف الخيط على الإبرة، بدخل فراغي، بسحب الخيط وبخرج، اسحب من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين. كده عمود بلفة واحد، سلسلة، 2، سلسلة، تالت عمود، سلسلة، أربعة وسلسلة، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 12 عمود و12 سلسلة. في نهاية السطر بقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. فوق أول عمود اشتغلته بقفل بغرزة منزلقة، وهبتدي أغير اللون للون التاني. مجموعة الألوان اللي انت حابة تنسقيها مع بعضها تنفع طبعا تشتغلي بمجموعة ألوان كبيرة، وكمان ممكن نشتغل ببقايا الخيوط داخل المربع. بقفل عقدة بداية، بسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة، وبسحب أطراف الخيوط معايا كلها في الخلف، أخفيها معايا واشتغل عليه. هبتدي امشي بمنزلقة لغاية السلسلة، لاني مش بشتغل فوق غرزة العمود، بتجاهل غرزة العمود في كل السطر عندي. ابتدي اشتغل فوق كل سلسلة غرزة كلاستر او غرزة عنقود مكونة من 2 عمود بلفة، سلسلتين وهنعتبرهم بس سنادة مش من العدد، والف الخيط، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج، هسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة بالاضافة للحلقة الاساسية. هلف الخيط تاني وهدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين واخلي الاخيره معايا 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج منهم ال3 مع بعض زي ما احنا شايفين. هاخد سلسلتين مسافه 1 2، هسيب العمود من تحت ده مش هشتغل فيه، والف الخيط على الابره وادخل فراغ تاني، اكون غرزه كلاستر من عمودين، 1 2، نسحب الحلقات كلها من الخيط عندنا زي ما احنا شايفين، ونسحب كمان سلسلتين او ناخد سلسلتين بعد كل غرزة كلاستر من عمودين. هلف الخيط على الإبرة، بسيب العمود وأروح للفراغ اللي بعده فوق السلسلة، أكون غرزة كلاستر من عمودين، 1 2، 3 حلقات، اسحب الخيط واخرجي منهم وخدي سلسلتين مسافة، وكرري دوت لغاية ما نوصل لنهاية السطر. بكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بنروح لأول غرزة كلاستر اشتغلناها، بنقفل فوقيها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بعد كده ببتدي أضيف اللون الجديد رقم 3، بسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. كل لون بتشتغلي عليه سطر وبعد كده بتبتدي تقصي. هنبتدي نمشي لغاية السلسلتين بمنزلقة. فوق كل سلسلتين بشتغل 3 عمود بلفة بس، سلسلتين مجرد ارتفاع مش محسوبة من العدد، واشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3. فوق الكلاستر هاخد سلسلة مسافة يا بنات، واحدة سلسلة بس، اروح بقى اسيب الكلاستر واروح فوق السلسلتين واشتغل 3 عمود، 1 2 3،
سلسلة، وهكذا بكرر فوق كل سلسلة بشتغل 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، وتحت السلسلة بنسيب غرزة الكلاستر. بكمل السطر كله وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بنبتدي نقفل بمنزلقة فوق اول عمود اشتغلناه، وهمشي بمنزلقة كمان على العمود 2، وكمان منزلقة للعمود رقم 3، وهبتدي بقى اضيف اللون رقم 4. تقفلي عقدة بداية وبتسحبي الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندك على الإبرة. هنا انا مش هسحب بقى اطراف الخيوط معايا في الخلف، ليه؟ لان انا هنا هشتغل سلاسل، فبالتالي لو سحبتها هتبان معايا مش هتختفي. تمام، هنمشي بس بمنزلقة لغاية السلسلة، وفوق السلسلة هرتفع سلسلة واحدة بس. هجيب الخيط ده كده وابتدي انزل اشغل غرزة حشو. هجيب الخيط ده هنا اهو كده، بلفه على الخيط واشتغل سلسلة كمان مرة، 2 كمان مرة، 3 كده. خلاص الخيط الاول دوت بيكون خلاص اختفى معايا. اما الخيط اللي باللون الاصفر اللي بتاع السطر اللي فات بسيب منه 15 سنتي وبقصه بعد كده بإبرة التنظيف بخيطه داخل اللون الاصفر من الخلف. وكل الالوان اللي بخلصها بشغلها بنضفها بنفس الطريقة. هنا اخدنا 3 سلسلة. تمام، هسيب بقى 3 عمود واروح للسلسلة اللي بعدهم واشغل غرزة ايه؟ غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة، هنسيب ال3 عمود ونروح فوق السلسلة نشغل غرزة حشو. 3 سلسلة، 1 2 3، نروح للسلسلة ونشغل غرزة حشو، وهكذا. السطر بتاعنا كله بيكون 3 سلسلة حشو لغاية ما نوصل لنهاية السطر. السطر اللي جاي بيكون بردك باللون الابيض. في نهاية السطر هنا بنروح لأول غرزة حشو اشتغلناها وبنقفل فوقيها بغرزة منزلقة. السطر هنا مش هنشتغل على غرز الحشو نهائي يا بنات. تمام، بشتغل على السلاسل، بمشي بمنزلقة لغاية السلاسل، هبتدي فوق الفراغ الاول السلاسل الثلاثة الاولى هبتدي اكون زاوية. الزاوية مكونة من 3 عمود سلسلتين، 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 سلسلة، وهم مجرد سلاسل ارتفاع مش محسوبة معايا من العدد، واشتغل 3 عمود، 1 2 3 2 سلسلة، 1 2، وكمان 3 عمود فوق نفس الفراغ، 1 2 3. فوق الحشو باخد سلسلة مسافة، وممكن كمان ما ناخدهاش. انا شخصيا بفضل ان احنا احيانا كتير ما ناخدهاش. هنروح بقى للسلاسل الثلاثة. المرة دي مش هكون زاوية، بكون يعني مجموعة عادية فيها 3 عمود بس، 1 2 3 سلسلة. هنروح للفراغ اللي جاي وكمان فيه 3 عمود بس، 1 2 3 سلسلة، والفراغ اللي جاي تاني برجع اكون زاوية فيها 3 عمود سلسلتين، 3 عمود بلف، 1 2 3 2 سلسلة، 1 2 3، وبعد الزاوية باخد سلسلة واحدة بس. ما بين كل فراغ وفراغ باخد سلسلة واحدة بس يا بنات، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. خلاص كده كونا جانب من جوانب المربع. الفراغ اللي جاي فيه 3 عمود بس بعديهم سلسلة، هنا 3 عمود بعديهم سلسلة، هنا زاوية فيها 3 عمود سلسلتين، 3 عمود في نفس الفراغ، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بيكون ده شكل الشغل. طبعا هو السطر اللي قبل اللي احنا اشتغلناه دوت بيكون كأنه يعني سطر مخفي مش واضح معانا زي ما احنا شايفين، مش باين منه غير غرزة الحشو اللي في المنتصف دي. هنبتدي بقى نروح لأول غرزة نقفل بغرزة منزلقة، نمشي كمان بمنزلقة على العمود 2، كمان منزلقة لغاية العمود رقم 3. هنا هبتدي اغير لاخر لون موجود معايا وبيكون هو لون القاعدة. وممكن على فكرة كمان مش شرط انك تخلي لون القاعدة لون ثابت ما بين كل الوحدات، يعني انت ممكن تخلي الالوان بتاعتك كلها اللي هتدرجيها، لو هتستخدمي مثلا 5 الوان بس للمفرش او البطانية كلها شكليهم. يعني مثلا انا لو هنا ابتديت باللون الازرق او اللبني، لا ابتدي انت بالاورنج، ابتدي بالاصفر، وهكذا. يعني غيري اماكن الالوان اللي انت اشتغلتي بيها. هبتدي بقى بقفل عقدة بداية واضيف اللون الاخير،
اسحب من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وبعد كده بروح بمنزلقة لغاية السلسلتين وابتدي اشتغل بقى ايه كأني بشتغل هنا مربع جراني عادي خالص. تمام يا بنات، هنبتدي نشتغل سلسلتين بس، مجرد سلاسل ارتفاع. واحد علشان بس نخفي الخيط القصير دوت، نلفه كده. 2 كمان مرة، 3، خليهم 2 بس، احنا بنشتغل سلسلتين بس ارتفاع. وبعد كده هبتدي الف الخيط على الابرة. هاتي بقى الخيط ده كده تحت السلسلتين معاكي واشتغلي عليه. عمود، 2، 3، 2 سلسلة، 1، 2، وكمان مرة 1، 2، 3. كده خلاص خلصنا الخيط القصير والخيط الابيض. عشان هو خيط طويل زي ما احنا شايفينه، في امكاننا ان احنا نسحب، بس انا بفضل دايما ان احنا اللون اللي انا شغاله بيه هو اللي اسحبه بالطريقه دي اللي احنا عملناها مع بعض. اما اللون المختلف بابره التنظيف بننضفه انضف احسن يعني. سلسله بسيب تحتها 3 عمود، واروح بقى للفراغ اللي فوق السلسله هنا اشتغل 3 عمود بس. 1، 2، 3. والسلسلة ممكن ما ناخدهاش، يعني انا في مربعات كتير جدا جراني بنشتغلها مع بعض ما بحبش اخد السلسلة. سلسلة ونروح نشتغل 3 عمود على الفراغ اللي جاي. 1، 2، 3. سلسلة الفراغ اللي جاي كمان 3 عمود بس. 1، 2، 3. سلسلة الفراغ اللي جاي بقى مش فراغ فيه 3 عمود بس، ليه يا رندا؟ لان تحت هو عندي زاوية شغالة فيه مرتين 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة. فوق السلسلتين بكرر اللي انا اشتغلته تحت، 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1، 2، 3، 2 سلسلة، 1، 2 كمان مرة في نفس الفراغ فوق السلسلتين. 1، 2، 3. سلسلة مسافة ما بين كل فراغ وفراغ بناخده زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو، ويبتدي المربع بتاعي يبان ويبان جماله زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بنكمل بقى ونكرر بنفس الطريقة. سلسلة اخدتها بشتغل 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة. هنا بتكون زاوية فيها 3 عمود سلسلتين 3 عمود، وبكرر على الجانبين الباقيين بنفس الطريقة. وفي نهاية السطر بقفل فوق اول غرزة بغرزة منزلقة. كده بكون وصلت معاكم لنهاية فيديو النهاردة او فكرتنا النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم. وطبعا الفيديوهات اللي بتكون فكرتها بسيطة ده بناء على طلب كتير من البنات المبتدئات اللي هم حابين ان احنا نشغل مع بعض وحدات سهلة وبسيطة عليهم لكن تكون حلوة وجميلة في نفس الوقت. اتمنى الفيديو يكون طبعا سهل وبسيط عليكم كلكم، وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد، وكمان تابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.